بسم الله، نبداو بالوصفة تاعنا. هنا عندنا 5 بيضات، عندنا 2 علب la levure مع رشة ملح، عندنا سكر كأس إلا مغرف، عندنا كأس زيت، وسميد يكون من نوع الخشن. هنا نبداو نحطو ال5 بيضات، نجيبو ال batteur ونبداو نميكسيوهم مليح حتى يصبح القوام تاعهم كيما راكم تشوفوا. نطلعوهم جيدا، نجيبو السكر، سكر نذكر كأس نحيو منه مغرف سكر، ونميكسيوه جيدا حتى يذوب لنا السكر في الخليط. نضيفو بالتدريج، ما نضيفوهش مرة واحدة باش يذوب مليح، باش نتأكدوا باللي راهو ذاب بهذا الشكل. نبقاو نميكسيو شغل ما نقلقو ما والو parce que شوية طول. انا استغرقت حوالي 10 دقائق وانا نميكسي. وفي الاخير كي نفضو نحطو فيها مغرف ونشوفو est-ce que بقى السكر ولا ماها. هنا نضيفو الزيت، نضيفو كأس كامل. هنا بدا الخليط تاعنا يطلع، نجيبو مغرف ونشوفو بهذا الشكل كما راكم مرجع. هنا كنا ضفنا جميع السوائل، نضيفو دوك الحوايج الجافة اللي هي 2 علب la levure مع رشة ملح، ونجيبو spatule ونعملو بهذه الطريقة. هنا نحينا دور ال batteur، نستعملو spatule وندخلو مليح الخميرة الكيميائية في الخليط. هنا جبنا السميد، السميد قلنا من نوع الخشن، كنا سيرناه. نضيفو حوالي كأسين سميد، كأسين وشغل à la demande. لهنا الخليط تاعنا ما راحش يكون كيما المسكوتشو ولا الكيك، ما راحش يكون سائل، راح شوية يكون rigide. سما نتوما عينكم ميزانكم كيما راكم تشوفوا. نضيفو بالتدريج ونخلطو، دائما نخلطو بملعقة، ما نروحش نخلطو بال batteur بهذه الطريقة. نزيدو نضيفو لهنا كمية من السميد، نحركو بهذه الطريقة، ندخلوه ونخرجو حتى كيما راكم تشوفوا الخليط كيفاه رجع. هنا نجيبو سنيوه، ندهنوها بالزيت، ندهنوها مليح في الاطراف كامل بهذا الشكل. هنا نذكركم لازم ال four تشعلوه قبل ما تبداو بالخدمة تاعكم، لازم يكون ال four سخون باش يكون مهيأ للبسبوسه. هنا نصبو الخليط تاعنا. هنا الخليط كي نصبوه راح يطلق روحو automatiquement، نزيدو نعدلوه ب spatule بهذه الطريقة باش يكون على مستوى واحد بهذا الشكل. نحكمو بيدينا ونخلطوه كيما هاك باش يرجع قوام واحد. لهنا عندنا ال sirop، ال sirop من واه يتكون من 4 كيسان ماء كيما هذا الكاس، وكأس ونصف سكر. اللي يحب ينقص في كمية السكر اختياري، parce que هذا راهو sirop فقط. هنا نضيفو عندنا ليمونة صغيرة ونحطوه يغلي لمدة 10 دقائق. هنا بعد ما طابتنا البسبوسة، الله الله تحمرتنا من الفوق، طيبناها لمدة 20 دقيقة كيما راكم تشوفوا. نخليوها حتى تبرد ونجيبو ال sirop، ال sirop يكون سخون ولا العكس، ديما واحدة منهم يا sirop سخون وهي باردة ولا العكس باش ما تتعجناش. هنا نضيفو ال sirop، نضيفو الكمية كامل باش تشرب لنا، ونخليوه لمدة ساعتين، ومن بعد نقصوها بهذه الطريقة، كل واحد وكيفاه يحب يقصها. أنا طبعا ما نصبرش، ديما نحب ناكل قبل. هنا حطيتها في طاولة التقديم. بسم الله ما شاء الله، جات تشهي، شهيتكم ان شاء الله في الجنة. انا كنت رشيتها ب noix de coco للتزيين، تزيين اختياري، كل وحده وبواش تزين. شهيتكم ان شاء الله في الجنة، بالصحة والعافية.